السلام عليكم. اليوم ان شاء الله كحضرت لكم صابلي الاسبوع اللي جاوني عليه طلبات كثار. كيف ما غادي تشوفوا حضرته بواحد الصابلي اللي ما تيتقلصش الحجم تاعو، تيبقى كيف ما هو. بالنسبه للمبتدئات غتخدموه في 2 دقائق هكا في الخلاط كي غتشوفوا في الفيديو. خدمت معكم عجين الشوكولات اللي بجوج مكونات فقط، ما فيهش لا جيلاتين ولا سكر، وتيجي بنين البنات. تخدموه في ساعات بردوه وتجبدوه وتبداو تخدموا به كيف ما بغيتو. تغلفوا به لي غاطو نتاعكم كيف ما تغلفوا به لي صابلي، تخدموا به اي حاجه بغيتو هكا. البنات اللي تيشوفوا القناه نتاعي اول مره ما تنساوش هكا الا عجبتكم وعجبكم المحتوى تاعها وتبغيو توصلوا بالجديد اشتركوا وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. البنات اللي تيخليو لي دعوات زوينين وتيخليو لي تعاليق زوينين في الفيس تنقول لهم شكرا لكم بزاف على الدعم نتاعكم وشكرا على الدعوات والبارطاج البنات. كلمات شكر والله حتى قليله في حقكم البنات. البنات اللي تيخليو لي تعاليق حتى هما زوينين في اليوتيوب وفي الانستغرام ومدعميني من نهار بديت تنقول لهم شكرا لكم والله يجازيكم بخير. شكرا على الدعم، على الدعوات، على الكلمات الزوينين اللي تتفرحوني بهم والبارطاج. شكرا لكم بزاف والله يفرحكم ويعطيكم كل ما تتمنوا كيف ما تتفرحوني البنات. السيده اللي صايبت ليها صابلي الاسبوع ما غنساهاش، تنقول لها مبروك عليك والف مبروك زياده. تنتمنى كتربى في الحضن نتاعك والله يخليها لك والله يدوم الافراح. الصديقه اللي عزيزه عليا بزاف وظريفه وبنت الناس. الصراحه تنتمنى كدعيو معاها في التعاليق باش تفرحوها حتى هي. دابا ندوزو لطريقه تحضير المقادير مع بعضياتنا. وقبل ما ندوز لطريقه تحضير المقادير نسيت الله يفرح كل وحده بغات دير ليا الصالحه الله يعطيها يا ربي ما تتمناو نفرحها. بالنسبه للمقادير نتاع عجين الشوكولات غادي نحتاج ليه هنايا 500 غرام تاع الشوكولات. هنايا خدمت بكالا ها هو وهذا البنات باش خدمت. وهنايا غادي نحتاج 250 غرام نتاع الجليكوز ها هو معبور في العلبه نتاعو. تنجيبو خديت الشوكولات ذوبتو يا اما دوبوه في الفران، تشعلوا الفران وتدخلوه فيه وتبقاو تتحركوا حتى يذوب، يا اما تشعلوا البوطه وتبقاو تذوبوه حتى يذوب لكم. بالنسبه للبنات اللي يعرفوها كيذوبوه في البوطه بلا حمام مريم. وغادي ناخذ بعد ما داب الشوكولات غادي ناخذ الجليكوز وتنضيفو على هاد الشوكولات هذا. ما نخلي فيها حتى شي حاجه حيت يبغي المقادير يكونوا مضبوطين. وتنبدا تنخلط صافي. دابا غادي نجمعو في واحد البلاستيكه وغادي نحطو فوق البايص واحد تقريبا واحد ليله ولا هكا واحد ساعتين حتى 3 سوايع. صافي راه تيبدا تيتجمع وتيتشكل عجين. هانتوما راه حيت باقي سخون داكشي باش باقي جاري. غادي نجمعو غادي نخليه هكا حتى يولي يتشكل ليا عجين. ولا ممكن هكا تدخلوه للثلاجه باش الا بغيتو تسرعوا الخدمه تاعكم ممكن تدخلوه للثلاجه راه دغيا تيجمد ونجبدوه ان شاء الله هكا وندوزو باش نخدموه. بالنسبه للمقادير نتاع هذا الصابلي هذا ساهلين البنات. غادي نحتاجو 250 غرام تاع الزبده، ضفت عليها قريصه تاع الملحه، غادي نضيف عليها شاصيه تاع الفاني، غادي نضيف كاس نتاع الزيت، وغادي نضيف 200 غرام تاع السكر سنيده ولا حساب 2 كيسان اللي ما عندوش الميزان. غادي نضيف 2 بيضات. تيجي ساهل هذا الصابلي هذا وبلا ما نحتاجو نخدمو هكا بيدينا بزاف. تنديرو كلشي في الخلاط وتنتناو. وغادي نحتاج النكهه نتاع البسكوي. اللي ما عندوش النكهه نتاع البسكوي ممكن يدير نكهه تاع الناطا. اللي ما عندوش النكهه نتاع الناطا ممكن يدير غير 2 شاصيات نتاع الفاني حتى 3 الشاصيات صافي. وغادي نخلط كلشي البنات. غادي نطربو في الروبو نتاعي. صافي البنات ها هو الخليط بعد ما خلطو كي قلت لكم هكا في الماكينه باش يسهل عليا نخدمو. صافي حتى تذوب هذيك السنيده ما تبقاش تبان. تنبقاو نخلطو حتى تنحصلو على الخليط هكا على شكل بوماد. دابا غادي نديرو في الكسريه وغادي ندوز نجيب الطحين باش نجمعو شوي بشوي الخليط نتاعنا. صافي غادي نبدا نضيف الطحين شوي بشوي وانا تنجمع. غادي نبقاو غير نجمعوه بالاطراف نتاع صبيعاتنا هكا حتى يتجمع لينا. صافي ما غيتدلكش وغندخلوه للثلاجه واحد نص ساعه عاد باش ندوزو نخدمو به. صافي البنات بعد ما جمعت الصابلي وطلقته بين 2 بلاستيكات ما وريتكمش المراحل هكا باش ما يجيش في الفيديو طويل غادي نشرحهم لكم. راه عادي المهم هو عاجل راه وريته لكم.
تنطلقوه كي قلت لكم بين جوج بلاستيكات. انا خدمت هاد جوج قطعات هادو، هانتوما شوفوا بعدا الصابلي كي تيجي زوين. خدمت القطعه الدائريه وخدمت هاد القطعه هادي حتى هي، راه من دوك اللي كنت شريت من عند الاخ اللي كنت حطيت لكم هكا الرابط نتاعو، تصيفط لجميع المدن كي قلت. وهانتوما تشوفوا الصابلي تيجي هكا، هانتوما كي قطعتو كي تيبقى باش تعرفوه راه ناجح. تنقصوا عليه العافيه، تنديروا في الطاوه تنمهلوا عليه العافيه. الفران خصو يكون سخون، تندخلوه تنبسعوا الطاوه للفوق وتنمهلوا العافيه وتنخليوه ياخذ حقه في الطياب. انا ما تنشعلش عليه الفوق فقط، اللي بانت ليا ما طبتش تنقلبها حتى تيطيب هكا من الفوق ومن التحت. هذا العجين غادي نخليوه دابا جانبا. غادي ندوزو العجين تاع الشوكولات اللي تيوجد حتى هو كي قلت لكم هكا بسرعه، ما كايناش حتى ساعه تقريبا هكا بين فاش تيوجد وفاش تنخليوه يبرد. وها هو تندوزو تنخدموه به صافي. تيجي على هذا الشكل هذا. هانتوما جبدوا لعبوا به كيف ما بغيتو البنات، ما تلقاوش معاه صعوبه، خصوصا كي قلت لكم هكا في الفصل نتاع الشتاء والربيع. المهم امتى تلقاو معاه وحله فين تصعب الخدمه تاعته هي في الصيف، فاش تكون ديك الحراره بزاف، وخصوصا اللي عندها هكا شي كوزينه سخونه. اما اللي ما عندهاش كوزينه سخونه راه ماشي مشكل. هنايا غادي نجمع الشوكولات عجين الشوكولات. غادي ناخذ واحد الجزء من عجين الشوكولات هكا. انايا راه درتو صايبت قبل بليله قبل هكا، صايبت هاد لي مونتيف هادو، غير غادي نعاودهم معكم باش تفهموا. غادي ناخذ واحد شويه نتاع البودره الكاكاو. بودره الكاكاو تكون مزيانه البنات، وغادي نعجن هكا العجين تاع الشوكولات نتاعي حتى تنتحصل على واحد اللون مفتوح هكا، واحد القهوي مفتوح البنات. هذا هو اللون اللي قررت نخدم به اليوم. ما بغيتش ندخل هكا بزاف تاع الملونات الصراحه. تاع عجينات الشوكولات الا بغيتو تضيفوا عليها، الا بغيتوها تكون بيضه بزاف، بغيتو تضيفوا عليها الملون بيض فاش خدمناها وضفنا عليها الجلوكوز ممكن تضيفوا، ما بغيتوش تضيفوه كيف ما ضفتوش انا ماشي مشكل. هانتوما ها هو عطاني اللون اللي بغيت. غادي ناخذ هاد المول هذا تاع السيليكون، غادي ناخذ هاد المتوسط هذا وغادي نخدم فيه. اللي تيخدم لنا هكا وليد صغيور، ما تجيوش على يدي عامرين بالكاكاو البنات وعامرين بالصباغه شويتهم شوا صافي تنوريك مزيان هكا باش يخرج ليا الرسم نتاع الدري الصغير مقاد مزيان. صافي بعد ما درتو كي قلت لكم هنايا صافي تنزولو. ها هو راه تيتحيد بكل سهوله، ما تخافوش منه البنات. هانتوما غادي نبقى نزولو. ها هو دابا غادي ندوزو باش غادي نزوقوه باش هكا يبان الصراحه هكا ما باينش. هانتوما دابا غادي ندوزو نزوقوه باش يبان. باش غادي نزوقوه البنات غادي ناخذ دابا هاد الدريري الصغيور، غادي ناخذ هنا عندي ملون كحل او لا قهوي على حسب اللي عندكم. ما عندكمش وما بغيتوش ديروا الالوان كي قلت لكم ما بغيتوش تخدموا الالوان، ممكن ديروا شويه تاع قهوه سريعه الذوبان هكا مع شويه الماء وتخدموا بها. انا هنايا درت ملون كحل ودرت فيه شويه نتاع الماء. وغادي ناخذ هكا واحد الريشه. هانتوما غادي نجي لهنايا ريشوها ليا ولادي الصراحه حتى تا واحد الوقيته شكرتها. المهم وتناخذ الرويس وتنجي لهنا وتنبدا تنلون. هانتوما بحال ما هاد الشيء البنات غتخدموه بليله قبل. في الليله هكا فاش تكونوا مسالين غادي تقعدوا ديروا واحد الكريسي وغادي تقعدوا تصايبوا وتلونوا على خاطركم وحطوهم ينشفوا. منين تصبحوا غدليه تلقاوهم ناشفين واجدين وتتبداو تفينيو في الصابلي تاعكم هكا تجي الخدمه ساهله. ها هو لونت ليه الشعيره نتاعو باش يبان لكم شويه يديا كي دايرين كلهم الوان. وتنجيو لهنايا وتنديروا ليه هكا واحد شويه نتاع الذهبي. هاد الملمع الذهبي تناخذو وتندير غير بصبعي واحد شويه هنايا. هانتوما هادشي تيبقى انا هذه فكره عطيتها لكم، ماشي يبقى نتوما ممكن تبدعوا كيف ما بغيتو، كيف ما ممكن تلونوا هاد العجين اللي عطيتكم ممكن تلونوه بالالوان اللي بغيتو. هانتوما
غادي نحطهم دابا ينشفوا. انا كي قلت لكم راه موجداهم بليله قبل. قلت لكم غادي تلونوا باللي بغيتو، ممكن ديروا هاد الالوان هادو اللي تتباعوا هكا ب5 دراهم تاع البار، في الزرق، في الاحمر، في الغوز، تخدموا باللي بغيتو. انا ما بغيتش، انا بغيت غير هاد الالوان هادو يمشيو هكا مع وليدات ويمشيو مع بنيات. ها نتوما وجدتهم بالليل وخليتهم ينشفوا. بالنسبه لهاد اللبسه هادي والرجيلات تناخذ هاد المول هذا، ها نتوما اللي عندكم خدموا به، ما تقيدوش بهذا الشيء اللي عندي انا. اي مولات السيليكون عندكم خدموا بهم. انا غادي ناخذ هاد اللبسه هادي هكا كي تتبان لكم، هي اللي غادي نديرها صافي. تلبسها حتى هي بحال الدراري الصغيور كيلبسوا، تلبسها هكا مزيان وتنزولها. هاهما عندي هنا انا واجدين. غادي ناخذ هذا هو باش خدمت الرجيلات. هاهما شفتوما البنات حتى هما بنفس الطريقه تيتلبسوا وتيتحيد هكا داك الفائض، وتنخليوهم حتى تينشفوا. هنايا هانتوما غنوريكم باش ما نطولوش هكا الفيديو. ها هما الرجيلات وها هي اللبسه. خديت اللبسه البنات، خديت شويه تاع الملمع هكا ديالي بيديا. هانتوما تنجي لهنايا، غادي نحط لكم فوق شي حاجه باش يبان لكم مزيان. هانتوما تنجي لهنايا، تنجيب شويه تاع الملمع هكا بيديا وتنجي لهاد الكل هذا وتنزيد ليه هكا. شفتوا ما بينش مزيان في الفيديو، ولكن هنا راه تيبان. وتندير الجنيبات هكا حتى هما، هاد الجنيب حتى هو هانتوما ها هو كيتيجي. ما عرفتش واش تيبان لكم هكا او لا. صافي والرجيلات حتى هما تنلمعوا ليهم داك الجنيب. غادي ندوزو دابا باش نوجدوا الصابلين فين. صافي البنات ها هو خديت عجين الشكلاط طلقتو بين جوج بلاستيكات. خديت هذه راه ما دايرش ثمن غالي، ها هي دوزتها في سكر كلاصي كيف ما ممكن دوزوها في النشا باش تسهل عليكم هكا الخدمه بها وما تعذبكمش ما تلصقش لكم هكا في العجين. تناخذها وتنبدا تنورك هكا باش تخرج ليا الرشمه في عجين الشكلاط وتنهز. غادي نجيب دابا القطاع نتاعي وتنبدا تنقطع على هذا الشكل هذا. تنورك ما تنزعزعش، فقط تنحط وتنضغط، ما تبقاوش تزعزعوا العجينه هكا لا تاع الصابلي ولا تاع عجين الشكلاط باش تجيكم الحلوه مقاده، ما تجيش هكا صغيره وتتخسر حتى في الشكل نتاعها. صافي تنحيد هكا الجوانب وغادي نزول العجين تاعي بهذا الشكل هذا. تنجيب هنايا الصابلي نتاعي وتلصق هكا، هو راه كنحطو تيتبل. هانتوما تاعتي اللي صايبنا مع بعضياتنا. غادي ناخذ الجليكوز، نجيب هنايا هكا هاد الغوره ولا البيبي، وغادي ناخذ هنايا شويه نتاع الجليكوز وتنجي لهنا وتلصقو. صافي تنحطو وتيتبت. هانتوما شفتوا كتيجي. غادي نجيب دابا هاد اللبسه هذه تاعتي، غادي نجي لهنايا غادي ندير واحد شويه نتاع الجليكوز كيف ما ممكن ديروا التعليكه. حتى هي التعليكه تتصايبوها بنص كاس نتاع العسل، تديروا فيه 8 تاع القطع نتاع الشوكولاط وتديروا النكهه اللي بغيتو، نكهه الفاني اولا الناتا اولا اي نكهه متوفره عندكم في الدار. صافي وتتلصقوا بها. يعني غادي ناخذ هذوك الرجيلات غنقربهم ليا هكا حتى هما تلصقهم بنفس الشكل. تناخذ الجليكوز وتنجي تيبقى لكم نتوما الاختيار، بدعوا كيف ما بغيتو البنات. هادو هي افكار انا تنعطيهم لكم ونتوما كيف ما قلت لكم راه ممكن تخرجوا العجب هكا بالخيال تاعكم. صافي تندير شويه نتاع الجليكوز، انا لصقتي بالجليكوز وتنجي وتلصق الرجيلات على هذا الشكل هذا. تتقولوا لي كيف جاكم هذا الشكل هذا. هانتوما غادي ندوزو دابا للشكل الثاني. بالنسبه للشكل الثاني اللي هو الدائري تناخذوه. بالنسبه للصابلي دائما تنحطوا الجهه اللي مقاده هي التحتانيه باش تجينا الفينيسيون زوينه، والجهه اللي طيبنا عليها هي اللي تنحطوا هكا مواليه لعجين الشوكولاط في الاشكال بجوج هما البنات. تناخذ العجين الشوكولاط نتاعي تنحطو على هذا الشكل هذا. نتوما هو تيتبت راسو تينزل راسو صافي تيلصق.
هنا بالنسبه لهذا الشكل الثاني غادي نديرو لكم ساهل البنات كيف غتشوفوا معايا. غادي ناخذ اي مول تاع السيليكون عندي يا وريضه، المهم هي اي رشمه، وغادي نضغط عليه. انا خدمت بهذا، ها هو راه متوفر في الاسواق. ها هو عندي نيه ناشف، هذا صايبته بالليل بقى نشف. غادي ناخذ شويه نتاع الملمع وغادي نجي لهنايا لهذا الوسط نتاع الرشيمه، وغادي نبدا ندير في الملمع على هذا الشكل هذا. وغادي ناخذ واحد شويه نتاع الجليكوز وغادي نجي للوسط وغادي نلصق. هادو اشكال اللي ساهلين كي قلت لكم تيمشيو هكا للبنيات وللدراري. ها نتوما تتقولوا لي اين الشكل اللي عجبكم هكا فيهم بجوج البنات. هذا هو الشكل النهائي البنات تاع الصابلي اللي حضرنا مع بعضياتنا اليوم. حضرت جوج شكيلات فقط باش ما يجيش البلاطو كثير ويجي ما زوينش في المنظر. بالنسبه للثمن تاع البلاطو 150 درهم الثمن تاعو، وخرج لي هذه الكميه هذه هانتوما كي تشوفوا. خرج لي هادو وهادو، راه خرج لي تقريبا واحد 54 حبه. تيبقى على حسب السمك نتوما اللي خدمتو به الصابلي، واش رققتوه او لا غلطتوه. الا بغيتوا المزيد من هذه الاقتراحات معكم غير تخليو لي في التعاليق لتحت. بالنسبه لهذا الزواق نتاعو راه زدو رضا، حيت كي قلت لكم بنيه زدها رضا هنايا، وليد غتخليوه سامبل هذا اللون راه تيمشي مع الولد والبنت. زدها رضا وزدها هذا الرقيق هذا اللي تيدير 5 دراهم بالنسبه للبنات المبتدئات. ها هو رقيق، هذا هو اللي زدتو درتو ليها في هذا الوريضه. وبالنسبه لهذا هو الذهبي باش تنخدم راه حتى هو 5 دراهم باش تتبيعوها باش تشريوه اللي شفتوه بالعبار. هادشي بالنسبه للبنات المبتدئات اللي ما عارفينش المكونات وتيسولوا عليهم. الا بغيتوا البنات نزيدكم كي قلت لكم مزيد من الاقتراحات ما عليكم تخليو لي في اسفل الفيديو، وبالصحه والراحه. وإلا نسيت شي حاجه فكروني ان شاء الله هكا في التعاليق.